ان في ناس اتأذت وفي ناس ماتت كمان وحياتها راحت بسبب بس ان هم دخلوا في حوار السحر. ايه اللي ممكن يحصل لو معاك كتاب من اخطر كتب السحر اللي موجودة على الاطلاق؟ كتاب من شدة الخطورة بتاعته اتحرف واتحذفت منه صفح كتيرة جدا، وبرضه لا يزال من اخطر كتب السحر اللي موجودة، كتاب شمس المعارف. مدار السنين اتكتبت كتب كتيرة جدا عن السحر وتعليم الشعوذة وتحضير الارواح والجن والكلام ده كله، واكيد انت سمعت في مرة اسم شمس المعارف، او على الاقل اسم كتاب شمس المعارف اتقال قدامك مرة ولا حاجة. بس لو انت متعرفش ايه هو كتاب شمس المعارف، فاحب اقولك ان ده كتاب من اخطر كتب السحر اللي اتعملت واللي موجودة لحد دلوقتي. وكتاب شمس المعارف بيضم تعاويذ وطلاسم سحرية واعمال سفلية كتيرة جدا، واسمه الحقيقي هو كتاب شمس المعارف الكبرى ولطائف العوارف. وقبل ما يكون كتاب كان عبارة عن شوية وثائق قديمة، والكتاب ده بيضم 40 فصل، كل فصل منهم بيتكلم عن حاجة معينة، منها فصول لتعليم السحر، ومنها فصول لعلم الفلك، ومنها فصول للتنجيم. والكتاب ده بيحتوي على طلاسم شيطانية كل الهدف منها هو تعليم السحر. مش بس كده، ده في اسماء لجن وكيفية كمان ان انت تحضرهم وتتعامل معاهم وتتكلم معاهم ازاي. وكمان الكتاب ده بيحتوي على احراز ورموز سحرية مختلفة كليا عن اي كتاب سحر تاني، وبتبقى عبارة عن رموز وحروف معينة انت ممكن لما تقراها في اول مرة متبقاش فاهم اي حاجة منها. وبيقال ان اللي كتب كتاب شمس المعارف الكبرى هو ابو العباس احمد بن علي البوني. الراجل ده بيتقال عنه ان هو عاش 102 سنة، بوني ان هو اصله جزائري، بس هو فضل يلف في بلاد كتيرة جدا لحد ما في الاخر استقر في مصر، وفضل لحد سنة 622 هجرية، ومن بعدها مات في القاهرة. والمعاصرين وصفوا حياة البوني وقالوا ان هو كان متقشف جدا وكان مع نفسه ومش كتير يعرف عنه اي حاجة، ده كمان كان رافض فكرة الجواز وكان مفضل ان هو يعيش مع حاله. والبوني مش بس ألف كتاب شمس المعارف الكبرى، ده بيتقال عنه ان هو كان طالب من طلاب العلم الشرعي وألف كتب كتيرة جدا دينية، منها كتاب شرح أسماء الله الحسنى، ولكن لسبب غير معروف وفجأة كده اتجه لأمور السحر والبحث عن الماورائيات، ومن ساعتها ألف كتاب شمس المعارف الكبرى. وفي بعض من الناس بتشكك إن البوني هو اللي عمل كتاب شمس المعارف، وبيقولوا إن هو مجرد منسوب ليه لكن مش هو اللي كتبه، لأن البوني اتوفى سنة 622 هجرية، لكن أول ظهور لكتاب شمس المعارف كان سنة 1405 هجرية، يعني في فرق كبير جدا ما بين وفاته وظهور الكتاب. والكتاب ده أول ظهور ليه كان في مكتبة من مكتبات بيروت. اللي يلفت انتباهك بقى لكتاب شمس المعارف ويخليك تستغرب للكتاب ده بالذات بعيدا عن أي كتاب سحر تاني، إن الكتاب ده فيه طرق تحضير وفيه طرق سحر وفيه رموز ما كانتش موجودة أصلا في أي كتاب سحر قبله. فمعنى كده إن البوني بدأ إن هو يبتكر من نفسه أساليب سحرية، أو معنى كده إن ده بيزود احتمالية إن مش البوني هو اللي كتب الكتاب، وإنه استعان بحد تاني هو اللي كتب الكتاب بس مش بني آدم. ما هو أصل معنى كده إن التعاويذ والطلاسم دي محدش كان بيستخدمها قبليه، ولما الكتاب ده أصلا طلع السحرة والناس التقيلة استغربوا من الكتاب ده واستغربوا من طرق السحر اللي موجودة لأنها ما كانتش موجودة قبل كده، مع إن زمان السحر كان منتشر جدا. ده بقى بيزود احتمال إن البوني كان بيستعين بالجن أو بكبار الجن كمان علشان يقدروا يساعدوه في كتابة الطلاسم دي. أصل إزاي هيعرف هو من نفسه الطلاسم دي، وإزاي هيعرف الطريقة اللي بيتواصل بيها مع الجن وهي ما كانتش موجودة قبل كده. وبيتقال إن في أسماء غريبة جدا ومرعبة موجودة جوه النسخة الأصلية من الكتاب ده. ومن شدة خطورة الكتاب وخطورة اللي بيحتويه الكتاب جواه، بدأ الكتاب ده إن هو يتحرف فيه، وبدأ إن هم يقطعوا منه أجزاء كتيرة جدا وصفحة كتيرة جدا علشان بس يقللوا الخطر بتاعه ويقللوا الكوارث اللي ممكن تحصل من وراه، لأن الكتاب ده أبهر ناس كتيرة جدا، خصوصا لما تم طباعته ونشره لأول مرة سنة 1895. وبيقال إن بعد ما الكتاب ده بدأ إن هو ينتشر في السوق، في ناس كتيرة جدا جابته، والناس دي اتعرضت لأضرار بالغة. ومش بس كده، ده أهلهم كمان انضروا، مش هما بس. وبيتقال بقى إن أي حد بيبدأ إن هو يقرأ الكتاب ده بصوت مسموع وبيقول الألفاظ اللي جواه والطلاسم اللي جواه بصوت عالي، في كائنات بتحضر في الحال، وفي ناس بدأت إن هي تحكي قصص غريبة وكوارث بتحصل لها من ورا الكتاب ده. وبعد ما بدأت القصص المرعبة من ورا الكتاب ده إن هي تزيد عن حدها،
والحوادث برضه بدات ان هي تزيد من ورا الكتاب ده، وبيقال ان الكتاب ده هو السبب، بداوا ان هم يلموا كل النسخ اللي موجوده في السوق، وحرقوا نسخ كتيره منها كمان، وان كل النسخ اللي موجوده في السوق دلوقتي او اللي انت ممكن تقدر تحصل عليها كلها نسخ محرفه، ده حتى معدلين في الالفاظ والطلاسم الموجوده جوه علشان ما تعملش نفس الضرر اللي بيعمله الكتاب الاصلي. وده طبعا حصل نتيجه الحوادث والكوارث المرعبه والفظيعه اللي كانت بتتقال ان الكتاب ده هو السبب فيها. وبيقال كمان ان حتى السحره والمشعوذين بذات نفسهم النسخ اللي معاهم من كتاب شمس المعارف برضه بتعدل عليها، وان الالفاظ بتاع الطلاسم مش هي نفس اللي موجوده في الكتاب الاصلي. وبيتقال اصلا ان انت عشان تبدا ان انت تستخدم الكتاب ده او تقدر تستفيد بالسحر بتاعه، انت اساسا بتعمل معاهده مع الجن، او بمعنى صح بتفقد ايمانك بربنا، لان ده شرط اساسي من الشروط بتاعته. الكتاب ذات نفسه الحاجات اللي موجوده فيه بتخليك متعلق قوي بالحاجات المحرمه اساسا. يعني مثلا بيعلمك ازاي تفرق بين الاثنين المتجوزين، بيعلمك ازاي مثلا تعرف علم الغيب، بيعلمك ازاي تاذي الناس، فكل دي اصلا حاجات محرمه من جميع الاديان. وفي قصص كتيره جدا اتنشرت عن تجارب ناس قالوا ان هم حبوا ان هم يقروا في كتاب شمس المعارف، وبدات تحصل معاهم حاجات غريبه. بس طبعا كل القصص دي ملهاش اي اساس من الصحه، وان ممكن اي حد في اي وقت يعمل قصه ويقول لك ده حصلت معايا بجد، ولكن في ناس بتصر وبتدعي ان الحاجات دي فعلا حصلت معاها بمجرد بس ان هي قرت محتوى الكتاب. واحده من القصص اللي اتقالت عن تجارب كتاب شمس المعارف ان في واحد جاب لواحد صاحبه كتاب علشان عن طريق الكتاب ده يقدر ان هو يتعلم السحر والشعوذه والكلام ده كله. ولما صاحبه خد منه الكتاب قال انا شفت الكتاب كانه قديم قوي والغلاف بتاعه متاكل، او كانه كان مستعمل كتيره جدا، وكان من بره كده معمول بخيوط، ما كانش كتاب عادي يعني. بيقول صاحب القصه انه اول ما خد الكتاب وبدا ان هو يفتحه لقى ان الصفحات بتاعته صفرة جدا وعامله زي الكتب بتاع زمان. ولما بدا ان هو يقرا في الطلاسم اللي موجوده جوه قال انا ما كنتش فاهم اي حاجه، وهو بيقرا اذان المغرب راح مأذن، فقال لك انا قفلت الكتاب وكلمت صاحبي وقلت له يلا عشان نروح نصلي. الكلام ده طبعا بيقال ان هو في السعوديه. المهم خد صاحبه وهما ماشيين في الطريق بتاع الجامع قال لك انا شفت راجل كان قصير شويه وشعره منكوش وكان شكله يخوف جدا وانا كنت مرعوب منه. قال ان اول ما شفته اتفزعت، ولما عديت من قدامه راح ممدلهم ايديه علشان يسلم عليه، وفعلا الولد ده مد ايده وبدا يسلم على الراجل العجوز. صاحب القصه بيقول ان الراجل العجوز ده بدا ان هو يتمتم ويقول بكلمات هو مش سامعها اصلا ولا فاهم منها اي حاجه. ومن بعدها قال لك انا حسيت ان ايده كانه لسه جايبها من الفريزر وكانت ساقعه بدرجه غبيه، وايده اصلا بيقول ان هي كانت خشنه جدا كان فيها شوك. ولما بدا ان هو يتكلم معاه اول حاجه عملها ان هو ضحك ضحكه خوفته جدا وكانه ضحك بسخريه. الولد شك وقال ان الراجل ده اكيد عايز يعمل فيا حاجه، لان بصته ليا خوفتني جدا وحسستني ان هو ليه عندي طار. المهم الولد لما بدا يركز مع الراجل ده وبص على رجليه لقى ان رجليه تخينه جدا عامله زي رجلين الفيل، وفجاه اول ما شاف المنظر ده طلع يجري بسرعه على البيت. الشخص ده بيقول ان الراجل العجوز ده بدا يشوفه في كل حته لما يكون رايح، يعني مثلا لو نزل يشتري اي حاجه من جنب البيت بيشوف الراجل ده، وهو رايح يصلي برضه بيشوف الراجل ده. كان مفزوع جدا وخايف ينزل من البيت. ومن بعدها قال لك انا شكيت في الكتاب وبدا ان هو يتخلص من الكتاب، وفعلا قال انا بعد ما اتخلصت منه ما بقيتش اشوف الراجل ده في اي مكان تاني كانه اختفى. وفي قصه كمان بتقول ان واحد حب ان هو يصور كتاب شمس المعارف ده من حد يعرفه بدل ما يشتريه عشان الكتاب ساعتها كان سعره غالي، وقال انا اول ما خدت الكتاب ده علشان اروح اصوره في المكتبه اول ما الكتاب اتحط علشان يتصور كل النور بتاع المكتبه اتقفل. وقال انا لما رحت مكتبه تانيه علشان اصور الكتاب المكتبه التانيه دي المكن بتاعها باظ في ساعتها، فبدا يخاف ويقول ان الكتاب ده وراه حاجه غريبه. وطبعا في قصص كتيره جدا اتقالت من ورا كتاب شمس المعارف، بس زي ما قلت لك مفيش دليل ملموس ان القصص دي فعلا حصلت، ومش بعيد طبعا كل القصص دي تكون متالفه علشان يزودوا المبيعات بتاع الكتاب او علشان يساوموا ناس ان هم يبيعوا لهم الكتاب ده بسعر مبالغ فيه، وده في حد ذاته يخلي صاحب القصه ذات نفسها يبيع نسخ كتيره جدا من الكتاب ده باسعار مهوله. وممكن برضه تكون اصحاب المكتبات هي اللي عامله القصص دي علشان الناس ما تروحش تصور الكتاب وتبدا ان هي برضه تشتريه، وده يزود برضه المبيعات ويزود ان هم يعملوا نسخ اكتر. وزي ما قلت لك كل النسخ اللي موجوده دلوقتي من كتاب شمس المعارف كلها محرفه ومش اصليه. في ناس بتقول ان النسخه الاصليه من كتاب شمس المعارف اتدفنت في نفس المكان
وفي ناس تانية بتقول ان النسخة الاصلية اخفاها كبير مرضة الجن علشان خاطر محدش يقدر يلاقيها ويعمل بيها اي اعمال وخلاص. وفي برضه كلام بيتقال ان النسخة الاصلية في جماعة من المسلمين حرقوها علشان برضه محدش يقدر يلاقيها ويعمل بيها ضرر واذى للناس تانية. وفي كلام تاني بيتقال ان النسخة الاصلية في منظمة سرية عالمية مخبية النسخة دي، ومن مصلحة المنظمة دي ان الكتاب ده ما يطلعش للعالم. بس اللي متفق عليه من جميع النواحي ان كتاب شمس المعارف من اقوى واخطر كتب السحر اللي اتعملت لحد دلوقتي، لدرجة ان كل كتب السحر مستمدة قوتها من كتاب شمس المعارف، وكأن كتاب شمس المعارف ده هو المنبع للسحر والشعوذة. وفي الاخر زي ما قلت لك خلينا متفقين ان السحر موجود، وان الناس اللي بتحب اذية الغير برضه موجودين وبكترة كمان. بس ايا كانت الناس دي عايزة تأذيك مفيش حد هيقدر يعمل لك حاجة طول ما ربنا مش رايد لك.